السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علال بهاء الدين أي سلاش من موقع نقطة تطوير. درس اليوم وهو الدرس الثالث من قوائم أو نوافذ أو أدوات برنامج الأدوبي أفتر إفكتس. وسوف نتطرق في هذا الدرس إلى التحكم في الزمن. كيف نتحكم في زمن الفيديو، في تقطيعه أو في تقصيره أو في عمل أولا إعادة نقوم الخلفية بسحب الفيديو إلى للفيديو قائمة أو المشروع. سلاسل الفيديو. ثم نقوم بإنشاء مشروع جديد. ثم نسحب الفيديو من قائمة المشروع إلى قائمة العمل كما تعلمنا بالدروس السابقة. تم إنشاء المشروع الجديد، والآن سوف نقوم بتعلم أول تأثير، وهو التأثير إطالة أو إنقاص من زمن الفيديو. كيف نطيل أو ننقص زمن الفيديو؟ تابعوا معي. أولا أذهب إلى الفيديو واضغط باليمنى على الفأرة وانتقل إلى نافذة التايم. انتقل إلى نافذة التايم ثم أذهب إلى الخيار الثالث. كما نرى الآن 100، يعني 100%، يعني الطول الحقيقي للفيديو. الآن أريد أن أطيل زمن الفيديو، فماذا أفعل؟ فمثلا أضغط 200%، أضع 200% أي ضعف زمن الفيديو، ثم أضغط أوكي. كما نرى أطال تلقائيا، زاد حجم الفيديو أي تضاعف زمن الفيديو. نريد مثلا أن ننقص زمن الفيديو. نذهب إلى قائمة تايم ثم تايم خيار ثالث، مثلا نضع 30%، وتلقائيا يصبح ينقص حجم الفيديو. والآن ننتقل إلى تأثير آخر. نرجع زمن الفيديو إلى زمنه الطبيعي 100%. الآن أريد مثلا أن أضيف الحركة البطيئة إلى الفيديو، فكيف؟ أضغط باليمنى على الفأرة، أذهب إلى قائمة تايم ثم إلى الخيار الأول، إلى أول خيار. بعد أن نضغط على أول خيار تلقائيا سوف تظهر لنا نقطتان، نقطة بأول الفيديو والنقطة الأخرى بآخر الفيديو. الآن أريد أن أضع داخل هذا الفيديو، أريد أن أضع الحركة البطيئة، أي الفيديو عادي بحركته الطبيعية، ثم بزمن معين سوف تصبح الحركة بطيئة. فمثلا أريد أن أجعل هذه هنا، من هنا إلى هنا حركة بطيئة، فكيف؟ أولا نذهب إلى هنا ونضيف نقطة أي محدد زمن من هنا، ونسحب المؤشر، نقوم بسحب المؤشر، ثم نختار النهاية التي نريدها ونضغط أيضا على نقطة تحديد الزمن، ثم نقوم بسحب هذه النقطة. كلما سحبنا هذه النقطة وضعنا الحركة البطيئة للفيديو كما ترون الآن. وقد شكلنا الآن لدينا حركة بطيئة للفيديو. والآن سوف أقوم بشرح أداة أخرى. كما ترون الآن الفيديو ليس بالجودة التي نريدها. فمثلا كما ترون الآن الفيديو متقطع نوعا ما، وأنا لا أريد هذا التقطيع داخل الفيديو. فماذا أفعل؟ هناك أيقونة على اليسار هنا، هذه الأيقونة التي شكلها شكل 3 مقاطع فيديو فوق بعضها البعض. فماذا تفعل هذه الأيقونة؟ هذه الأيقونة تقوم بإرصاص أو تقوم بإعطاء جودة للفيديو بطريقة معينة، وهذا يعتبر مؤثر جيد جدا داخل الفيديو. الآن نضغط على هذه الأيقونة ونضيف التأثير
إلى الفيديو. عند إضافتنا التأثير على الفيديو سوف يظهر لنا خط متقطع، لا نريد الخط العادي هذا، ثم نضغط ثم نلاحظ الفيديو. الآن الفيديو بجودة جد جيدة، نلاحظ الفيديو. والآن ننتقل إلى تأثير آخر. الآن نريد مثلا أن نعكس الفيديو، يعني في زمن معين بمدة زمنية معينة ينعكس الفيديو. فمثلا أذهب الآن إلى الفيديو، أضغط باليمنى على الفأرة وانتقل إلى نافذة تايم، ثم إلى الخيار الأول. بعد الضغط على الخيار الأول سوف تظهر نقطتان كما تعلمنا. الآن نذهب إلى المدة المراد عكسها، إلى المدة الزمنية المراد عكسها. فنضغط نقطة هنا، نضع نقطة هنا أي محددا زمنيا، ثم ننتقل إلى آخر المدة التي نريد تعيينها، ثم نضغط على النقطة أي محدد زمني، ثم نقوم بتبديل مكاني النقطة، أي النقطة التي على اليسار نرجعها على اليمين، والتي على اليمين نسحبها إلى اليسار. فمثلا الآن أريد سحب هذه النقطة إلى هنا، وأقوم بسحب هذه النقطة إلى هنا، فأوب انعكس تأثير اللقطة كما تشاهدون، فقد تم انعكاس تأثير اللقطة. وماذا الآن إن أردنا عكس الفيديو كاملا، ليس مقطعا معين، بل أردنا أن نعكس الفيديو كاملا، فماذا نفعل؟ نلاحظ نضغط باليمنى على الفأرة وننتقل إلى نافذة تايم، ثم إلى الخيار الأول. سوف تظهر لنا نقطتين، نقطة أول الفيديو وآخر الفيديو، نقوم بعكسهما، أي النقطة التي على اليمين نسحبها إلى اليسار، والتي على اليسار نسحبها إلى اليمين. قوم بسحب هذه النقطة أولا، ثم هذه، ثم نقوم بالسحب هذه التي على اليمين إلى اليسار، ونلاحظ الآن صار العرض عكسيا. أوب. كان معكم علي بهاء الدين في درس حصري لبرنامج أدوبي أفتر إفكتس // من موقع ديف بوينت. إن شاء الله تكونوا استفدتم من هذا الدرس القيم لاستعمال الزمن، وفي درس قادم إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.